زراعة القمح بنجهز الأرض كويس. أول خطوة حرث الأرض حردتين متعامدتين عشان تفك التربة كويس ويتم خلط بقايا المحصول اللي قبله. بعد كده بيتم إضافة السماد الأساسي أثناء التجهيز زي السوبر فوسفات أو سلفات البوتاسيوم، ويفضل تسوية الغيط بالليزر أو تسوية الأرض على الأقل بالقصبية علشان الأرض تبقى مظبوطة وما يحصلش تجمع للمية في أماكن معينة. بعد كده في طريقتين للزراعة: بالتصفير باستخدام السطارة، ودي أفضل طريقة لأنها بتخلي التقاوي في سطور منتظمة وبتقلل كمية التقاوي المستعملة. الطريقة التانية هي الزراعة بالبدار اليدوي سواء عفير أو تخدير، ومعدل التقاوي المعتاد بيكون حوالي 50 إلى 60 كيلو للفدان حسب طريقة الزراعة. بيتم ري الأرض رية مع الزراعة، والرية اللي بعد كده بتكون بعد 20 إلى 25 يوم، ودي بتختلف حسب نوع التربة وظروف الجو. وبالنسبة للتسميد، القمح محتاج سماد نيتروجيني بمعدل مناسب بتوزع على دفعات أو مع الري بعد الإنبات، ودفعة بعد التفريع، ودفعة قبل طرد السنابل. في مرحلة النمو بنراقب الحشائش سواء زمير أو حشائش رفيعة أو عريضة، بنتعامل معاها بالعزيء أو بالمبيدات المتخصصة، وكمان الصدع الأصفر اللي ممكن يظهر في الأوراق. وبإذن الله الحصاد بيبدأ في شهر مايو. بنضم القمح سواء يدوي أو بالميكنة الزراعية، وبتوصل إنتاجية الفدان من 15 إلى 20 أرداب للفدان الواحد.